السلام عليكم اخوان، صافا بخير، كل شيء بخير. سمحوا لي، بغيت نقاد الكاميرا شويه باش تبان مزيان. بغينا نوريو الدراري اليوم ان شاء الله. كنا دوزنا ديجا الباتش في الكونديما دوت. دابا اليوم بغينا ندوزو البريسيت دير. سمحوا لي، الكاميرا تنقادها، تنظن صافا شويه. بسم الله. بغيت نوري للدراري كيفاش الباتش ا0 ديجا في لا كونسول بريسيت. سمحوا لي، في دوت جوج دوت تو. غنوريكم ا0 ديجا نباتشيو اون ماشين نباتشيوها ونصايبوا لها البريسيت ديالها، ونوريكم كيفاش تصايبوا البريسيت ديالها ا0 حتى الدراري اللي ما تيفهموش يعرفوا ا0 كيفاش نصايبوا البريسيت. الوغ نحيدو ديجا عندي لي ماشين انا ديجا خدمت فيهم، غادي نحيدوهم باش نصايبوا ان نوتر ماشين نصايبوا لها البريسيت ديالها ونوريو للدراري كيفاش. الوغ ديجا هنايا عندي لي ام اش 3، عندي لي ميتوس، عندي غنحيدو كلشي، غنديرو نوفيل باج. n'importe patch fixture select ناخدو n'importe machine، ناخدو روبي par exemple. ناخدو روبين 600 لتر. اوكي، لا كونتيتي على حسب لي ماشين اللي عندنا. نديرو باغ اكزومبل كونتيتي غنديرو 10. 8 فيكستور نخليوها في واحد. 9 باتش 1 1. alors voilà 1 38 75 etc. sauvegarder. voilà les machines. هادوما لي ماشين دخلنا. alors 1 2 3 4 فول. voilà هادوما لي ماشين دخلنا. alors هاد لي ماشين غادي نجمعهم ديجا في ان جروب. هادو فوالا ماشين فول. alors دابا ندوزو كيفاش غادي نصايبو البريسيت ديالنا، كيفاش نبريباريو البريسيت ا0. فوالا فول ديجا لي ماشين دابا فول. تنجيو لا كولور باغ اكزومبل. هنايا عندنا لي كولور بيكي، تقدر غير بصبعك تعزل لا كولور اللي بغيتي. عندك هنايا لي فادير، صافي تصايبهم، تقدر تميكسي كيف ما بغيتي بلي فادير. لا كولور اللي بغيتي تقدر تميكسيها كيما بغيتي بلي فادير. عندك كولور لي ار جي بي ميكس تما تقدر تصايبهم. سا ديبون كيفاش نتا بغيتي تصايب لي كولور ديالك. حنا نقدروا ناخذهم غير من الكولور بيكي، صافي نديرو روج ريد. تجي سوفغاردي كولور تيم بريسيت سوفغاردي. هنا لي كولور اللي تتجبد في لا كونسول، لي كولور اللي تتجبد في لا كونسول تتجبدهم من لا فينيتر. alors تتسوفغاردو في البريسيت. جبدتي بوزيسيون تتسوفغاردا بريسيت. بغيتي جبدتي لي جروب تتسوفغاردي في لي جروب. جبدتي كيو تتسوفغاردي في كل حاجه تتسوفغاردا في بلاصتها.
Alors par exemple نقدروا نديروا كونغو سوغارديو هنا مثلا باغ اكزومبل هنا نقدروا نديروا يلو سوغارديو هنا فير هنا بلون هنا في الدوت في كونسول كروند مع الدوت تقدر تجبد لا كولور بهاد الطريقه تقدر تجبد لا كولور بلي بوطون صافي تكليكي ام ا اف تخرج لك هنايا الوغ ماكس كولور تايم داكشي تيخرج لك على حساب لي كولور البوزيسيون اللي بغيتي نتايا بيه تيخرج لك طابلو اخر ديال لي كولور نورمال وايت تيخرج لك لي ديتاي ديال لي كولور كيما بغيتيهم نتايا غرين تيخرج لك نامبورط كولور بغيتي تيخرج لك هنايا باغ اكزومبل جيتي بوزيسيون وبغيتي دير بوزيسيون مثلا باش من تدير ام ا 9 تيخرج لك طابلو نوتر طابلو سنتر ملي غادي تبغي سنتر مثلا ملي تبغي بوزيسيون هنايا في السنتر ما غاديش تلقى سنتر هنا تلقى في الين دو فوا الين لانفيرس الين اوف تلقى بزاف د الحوايج مي باش تاخذ سنتر خاصك تكليكي هكا وتسنتري الوغ ما كاينلاش تجي هنا تدير سنتر وتاخذها فاسيلمون الوغ ماكس حسب لا بوزيسيون اللي بغيتي نتايا لي كولور مثلا تجي تاخذ لا كولور اللي بغيتي ولا تجي الام ا اف الوغ عندك الار جي بي ديجا الوغ ار جي بي 1 2 3 1 2 3 لا كولور ميكس نورمال وايت ديجا فيه بزاف ديال الكولور تعطيك لا بوسيبيليتي بانك تشوازي في الوايت بزاف ديجا عندك وايت 200 عندك وايت 2700 وايت 2700 شي حاجه 3200 شي حاجه وهذا القضيه لي وايت ديجا تعطيك بزاف تعطيك عاوتاني البلو فيهم بزاف تعطيك الروج فيها بزاف تعطيك تشوازي اي كولور بغيتي تعطيك تشوازي هي فوالا بلو كونغو بلو تيركوا بلو اي حاجه في لا غولات كولور كاينه في الماشين تعطيها لك وتعطيك حتى الميكس ديالها صافي دير شي داخل في شي بغيتي ان كولور داخل في كولور واحد شويه ولا شي حاجه الوغ بلاص ما تصايبها كولور ميكس ولا شي حاجه الوغ تقدر تصايبها هنا ديجا مقاده محطوطه مقاده تقدر تكليكي عليها تعطيك كيف قلنا بريسيت نرجعوا للبريسيت ديالنا ديال لي كولور فوالا توفغاردي البريسيت ديالك تصايب لي كولور ديالك كيف صايبنا دابا هما فوالا جروب كولور تشونجي لا كولور اللي بغيتي ديجا في الماشين فوالا شوفوا هنا الماستر هنا دون ماستر نديرو باغ اكزومبل نرجعو للكولور مثلا حنا نديرو كولور جون الوغ اوتوماتيكمون هنايا تشونجا بلو جون فير تشونجا لو فير ديريكتومون في لا دوت تيتبان لك انك في الفيكسيور ديالهم في البوزيسيون ديالهم اوتوماتيك اللي تعطيها لك ابري الباتش تعطيك ديريكتومون انهم راك تشونجي لا كولور ديجا واخا ما شاعلينش لي ماشين راك تشونجي لا كولور اللي درنا بلون راه ديجا اون بلون كونغو ديجا روج ديجا روج تيبان لك ديجا انك تشونجي لا كولور ديال لا ماشين في لي كولور ديالنا كيف قلت لك ما كاينش غير طريقه واحده كاينين بزاف ديال الطرق باش تاخذ لي كولور تقدر تاخذ باغ اكزومبل في الار جي بي ولا ندوزو للفادر في لي فادر تقدر مثلا باغ اكزومبل تمشي لا ميكس ديريكتومون ولكن تنظن هذه ماشي خدمه بروفيسيونيل باش تصايب بها لي كولور اللي بغيتي نتايا حيت غادي تبقى تطلع في لي فادر وخصك تشونجي انا جو بريفير تاخذ لي بيكي تيبان لك لا غولات كامله اشنو فيها وشنو باغي تحط فيها
بالنسبه لي سوفغارد ديال لي كولور في لي فادار وداكشي. الوغ نورمالمون على حسب انت اشنو بغيتي تصايب، شنو انت اللي باغي تصايب في طابلو ديالك، وشنو انت البوزيسيون اللي بغيتي تحط. باغ اكزومبل انا الا كنت غادي ندير لي جروب فول وندير لهم كولور بلو، نجي ستور هنا. الوغ اوتوماتيكمون الكيو ديالي ولا فيه ميموار بلو، اوتوماتيكمون ولات عندي ميموار بلو في الكيو ديالي. غنزيدو اون اوتر كولور. فوالا مثلا سيليكسيوني، هنا تنسيليكسيوني لي جروب، تنجي البريسيت تندير ان اوتر كولور اللي هو جون ستور سي. غنبغي نديرو فوق منه ولا نبغي نزيدو عليه، تنجي تنكليغي. الوغ عندي بلو اي جون. واخا نهبط لا ميموار غادي نديماري بلو حيت ديجا هو لا ميموار الاولى اللي سيفغارديت، وغادي نمشي نقدر نشونجي لا ميموار ديالي لا جون ديريكتومون. ولا بغيتي دير بلوس نفس الطريقه تتم غادي بلوس سوفغاردي وانت غادي. و باغ اكزومبل نزيدو تال حتى هو، نقدروا نزيدو بريسيت كولور، نزيدو ريد ستور. هنايا ما غاديش يعطيني باش ناجوتي حيت ديجا تعطيك في دوزيام شوا تعطيك باش اجوتي. دابا تي اجوتي اوتوماتيكمون كلير. الوغ بلو يالو ريد، وتقدر تصايب ليهم التايم اللي بغيتي نتايا، وتصايب ليهم الوقت اللي تبغي تلونسي فيه لا ميموار ولا شي حاجه. تقدر تيديتي لا ميموار. هنايا عندك الفيد، عندك الديلي، عندك الاوت فيد، عندك النايم، عندك النيم، عندك البروتيتيكت، عندك بزاف د الحوايج. باغ اكزومبل انا بغيتهم يمشيو ديريكتومون باغ ديفو واحد من مورا واحد، غادي نسيليكسيوني هاد جو وغادي نحيدها، وغادي يبان ليا واحد لو طابلو بحال هكا. عندك ساوند صافي مع لو سون بيد ماب، عندك تايم كود ديك ان اوتر تروك دابا نوريها لكم. عندك فالو، عندك تسيليكسيونيها لا سيليكتي فالو تيعطيوك طاب باغ طاب. صافي دير الا بغيتي تخلي لا ميموار تلونسا ديريكتومون بوحدها. فوالا هنايا تشوف واحد لا فيتيس ديجا رابيد، كاين عندنا اون فيتيس رابيد. فوالا لا ميموار عندنا فيها ديجا فيتيس رابيد. الوغ هنا غادي نجيو ايديت، ناخدو الفيد نقصو شويه، ندير ليه 1 سكوند. هوب فوالا هنايا نقص لينا الفيتيس، نقصنا الفيتيس ديال الكيو ديالنا، ديال السيكونس ديالنا، ليكزيكوتور ديالنا. الوغ تشوف الوغ كولور باغ كولور تيدوزو. اون فوا تتهبط الكيو ديالك تانيلا لا ميموار. فوالا اوكي. توت فاصون خوت مرحبا بكم، اي حاجه امشي مع الخوت دقه ما كاينش المشكل. اي حاجه نوريها خويا. كنا درنا الباتش ودابا صايبنا بريسيت ديال لي كولور. غادي نمشيو لزيتاب كاملين، غنشوفوا المره الجايه غنشوفوا يتشيزر، غنشوفوا كيفاش نسوفغاردي كيو، كيفاش نسوفغارديو غرو ماستر، كيفاش نصايبوا بزاف د الحوايج. اللي خصاتو شي حاجه بغا يسولني مرحبا، على الراس والعين، حنا خوت. السلام عليكم، مرحبا اخويا في اي وقت.